يعطيك العافية جميعا. طبعا زي ما احنا عارفين اليوم حنتكلم عن الووردبريس بعد ما اخترنا بين الفروم سكراتش ديفلوبمنت والكونتنت مانجمنت سيستم ديفلوبمنت، وبعد ما قارنا بين الووردبريس وجملة ودروبل واخترنا الووردبريس ككونتنت مانجمنت سيستم نشتغل عليها. طبعا اليوم حنشوف بشكل سريع كيف ممكن نعمل انستولينج للووردبريس وكيف نعمل مانجينج للووردبريس. بداية معلومات عامة نحكي بشكل سريع. الووردبريس عبارة عن فري اند اوبن سورس كونتنت مانجمنت سيستم، فاحنا ممكن نحمله ببلاش وممكن نعدل عليه او نطور عليه ونشوف كل الاكواد تبعته بدون ما يكون في مخفي عنا اشي. طبعا الووردبريس اول ما بدا كبلوجينج تولز، بعد هيك تحول وبدا يتطور عليه لغايه ما وصل لمرحله انه يكون كونتنت مانجمنت سيستم مبني على لغه البي اتش بي وداتابيز الماي سكيول. طبعا زي ما شفنا في اللقاء الماضي كان عندنا 14.7% من افضل مليون موقع على مستوى العالم بيعتمدوا على الووردبريس، وبالتالي تعتبر من اشهر الكونتنت مانجمنت سيستم على مستوى الانترنت. اول ريليز كان من الووردبريس عام 2003 من شخص مطور اسمه مات، كان عمره في هذاك الوقت 19 سنة. في ديسمبر 2011 آخر السنة الماضية كان فينا الفيرجن الجديد اللي هو الفيرجن 3، كان واصل عدد مرات التحميل تبعته لأكثر من 65 مليون مرة تحميل. اكيد احنا عشان نقدر نعمل انستولينج للووردبريس بيلزمنا التالي. طبعا بيلزمنا في الاساس يكون في عندنا لوكال هوست. اللوكال هوست المقصود فيه انه انا يكون عندي بيئة إيه، تقريبا زي كأني بحكي عن سيرفر على الإنترنت، بس بيئة تكون محلية على جهازي الخاص، بتساعدني إنه أنا لما أجي أفحص الموقع تبعي أو في عملية التطوير تبعتي ما تمنيش أرفع الملفات تبعتي من الجهاز على السيرفر، أرجع من السيرفر لجهاز ثاني، وبالتالي أنا بنزل السيرفر كأنه سيرفر وهمي موجود على الجهاز تبعي. بعد هيك حننزل فوقها الووردبريس، وحيلزمنا خلال الفترة الجاية بعض الابلكيشنز والبرامج زي عندنا الجوجل كروم كمتصفح. هنعرف ليش استخدمناه كمتصفح متميز نقدر نشتغل عليه. بعدين في عندنا برنامج البي او اديت للتعريب بتاع البلجنز والثيمز والووردبريس نفسها، هنحكي عنه بشكل اكبر. النت بينز اي دي اي كانفيرمنت عشان انا ادور عليها واكتب فيها البي اتش بي، الفوتوشوب لتعديل شويه صور، والاف تي بي كلاينت في نهايه الكورس عشان انا اقدر ارفع الملفات تبعتي على السيرفر او اعمل داونلود لها من السيرفر. جيت أنا عشان نقدر ننزل الوامب، والوامب عشان نكون فاهمين اختصار لايش هي عباره عن الويندوز اباتشي ماي سكيو ال بي اتش بي. فالدبليو بترمز ويندوز هو نظام التشغيل اللي احنا شغالين عليه. الاباتشي هو عباره عن السيرفر اللي انا بنزله على الويندوز، واللي هو وظيفته انه يشغل لي البي اتش بي ويتحكم في الماي سكيو ال ويقدر يعمل كونكشن ما بين التنين. الماي سكيو ال هي عباره عن الداتابيز مانجمنت سيستم اللي احنا بنتعامل معها، واللي هي اشهر داتابيز مانجمنت سيستم على مستوى الانترنت. والبي اتش بي طبعا لغه البرمجه اللي مبرمج عليها الووردبريس. هلا اشهر نظام على الانترنت منتشر اللي هو اللامب، وبدل لما نيجي نستبدل الدبليو بالال فبكون عندنا اللينكس اباتشي ماي سكيل بي اتش بي. هذا عباره عن اقوى انفايرمنت واكثر انفايرمنت منتشره على الويب سيرفرز على مستوى الانترنت. عشان نقدر نحمل الوامب حنفوت على الرابط الوامب سيرفر دوت كوم اي ان على النسخه الانجليزيه، وحنطلع من النسخه الانجليزيه حنكون عندنا هي طبعا الموقع الرئيسي بتكون باللغة الفرنسية. لو دخلنا على الإنجليزي رحنا على داونلود، هيكون في عنا نسختين نقدر نعملهم للأجهزة 32، والنسخة الثانية هي 64 فيت، فكل واحد حيحمل النسخة المتناسبة مع جهازه. لما كانش الشخص منكم عارف إنه الجهاز عنده هو عبارة عن 32 و 64، ممكن يجي على البروبرتيز تاع جهاز الكمبيوتر ومن خلالها يقدر يعرف ايش نوع الجهاز تبعه. ففي عنا هان في السيستم تايب ممكن يكون عنا 64 بت اوبريتنج سيستم او 32 بت اوبريتنج سيستم، وبالتالي انا هحمل النسخة الخاصة بال 64 بت. هلا لما نيجي النسخة هي النسخة اللي عندي خاصة ب 64 بت، خلينا نشغل النسخة ونشوف كيف ممكن نعمل انستولينج للسيرفر. فأنا بشكل بسيط جدا زيه زي أي برنامج حاجي أقبل الاتفاقية تاعتهم، حدد وين المكان اللي حينزل فيه، بعدين أحط له زي أنا بدي ايكونز تكون موجودة في الكويك لانش ايكون أو في الديسكتوب ايكون. بعدين حاعمل عملية الانستليشن بشكل مباشر. فزي ما لاحظنا فيش فيها أي كونفيجريشن معقدة أو شغلات احنا ممكن نعملها. هلا قبل ما يخلص الويب الوام سيرفر
يتم عمليه الانستولينج، بدنا نشوف احنا ايش اللي حنعمله من خلال الوامب سيرفر. فهلا بنتعلم شغلات بسيطه جدا، كيف انا ممكن اعمل كنترول للسيرفر، كيف انا ممكن اعمل له ستارت او اند، او ممكن اعمل له ريستارت، كيف انا ممكن افتحه في الفايل سيستم تبعي وين بكون موجود، وايش المجلدات الاساسيه اللي انا ممكن اتعامل معاها، وكيف انا اتعامل معاه من البراوزرز، وكيف افتحه وايش بيكون فيه داخل البراوزر. فزي ما لاحظنا عمليه الانستليشن خلصت. آه، طبعا هذه التو دو لسه اللي حنعملها بالنسبه للوام، وبالنسبه بعدين حنبدا نشتغل على الووردبريس. هلا في النهايه في عنا التشيك على اللانش وام سيرفر ناو. فانا لو افترضنا ان انا ما خليتهاش تشتغل بشكل مباشر، عملنا فينيش. طبعا انا جيت عملت انستولينج للسيرفر، بس السيرفر لسه مش شغال على الجهاز. لو انا كنت عامل ريستارت هيكون بنفس الوضعيه، لانه الوام سيرفر باي ديفولت بيشتغلش اول ما تشغل الجهاز، وبترك عمليه التفيل لك. فهلا لو اجينا هان احنا وبحثنا على الوام، هنلاقي عنا ستارت للوام سيرفر. هذا ممكن نعمل له احنا بن، بحيث انه نقدر نوصل له بشكل سريع كل مره من المرات. فصار عندنا البروجرام هم موجود. لو عملنا ستارت للوام سيرفر قلنا له يس، هيك الوام سيرفر صار شغال عندنا. هنلاحظ الايكون هاي بتتحول من اللون الاصفر الاحمر للاصفر، وبعدين اللون الاخضر معناها انه السيرفر اشتغل عندنا بشكل كامل. بعد ما عملنا انستليشن للويب، بدنا نشوف كيف انا ممكن اعمل كنترول للسيرفر في البدايه. فانا لو اجيت هان في البار تبع ابدا، في عندي بالزر اليمين لو اخترت ستارت او ستوب او ريستارت، بكون بقدر اعمل تشغيل او ايقاف او ريستارت لكل السيرفر الموجود عندي، بما في الاباتشي والماي سكيو ال. وطبعا البي اتش بي بتكون عباره عن لغه المحمله وشغاله داخل الاباتشي. انا ممكن هان بشكل مباشر افتح اللوكال هوست، او افتح البي اتش بي ماي ادمن، او افتح المجلد ال www اللي موجود عندي في السيستم. هلا اجينا نشوف بالنسبه للفايل سيستم الموجود عندي. خلينا نفوت احنا، طبعا ممكن نفوت هنا بشكل مباشر على www. مجلد ال www هذا هو فعلا السيرفر، او المكان اللي هحط فيه السيرفرات اللي انا، الملفات اللي هعتبرهم على السيرفر الخاص تبعي. طبعا بكون انا عندي في السي في عندي مجلد الوامب. داخل مجلد الوامب في مجموعة من المجلدات، هذه مجلدات خاصة للسيرفر. انا فعليا بعدلش عليها بشكل افتراضي. انا كل الشغل تبعي بشكل اساسي بيكون في مجلد ال www. وزي ما هان لاحظنا انه في عندي انا شغلتين. في عندي اللوكال هوست. اللوكال هوست لو انا فتحته عندي على المتصفح هيطلع لي الصفحة هاي الخاصة بالوام، هيفرجيني ايش النسخ، النسخة بتاعت الاباتشي، النسخة بتاعت البي اتش بي، نسخة الماي سكيل، وايش الاكستنشنز اللي انا محملهم خاصة في لغة البي اتش بي. بالك في عندي بعض التولز زي البي اتش بي انفو بيرجينا ايش البيانات بتاعت نسخة البي اتش بي موجودة عندي. وفي عندي البي اتش بي ماي ادمن اللي بتمكنني انا اتحكم بالماي سكيل داتابيز عن طريق انترفيس على الويب بشكل مباشر. طبعا لو جينا احنا على البي اتش بي ماي ادمن، هتطلع لنا الشاشه اللي فيها تحكم بالماي سكيو ال والداتابيزز اللي موجودين عندي. هذا بالنسبه للانستليشن تبع الوامب انستليشن. هلا نقطه ثانيه انه احنا بنيجي نعمل انستليشن للوردبريس. طبعا احنا بدنا العربي، النسخه العربيه منها. هنيجي نعمل داونلود للنسخه العربيه من الرابط AR ووردبريس. فلو لاحظنا هان انا لو فتحت ar.wordpress.org هلاقي النسخه العربيه. هقدر هان انزل اخر نسخه من الوردبريس، سواء كان بزيب كود او tar.gz كود. إيه بعد ما نحمل النسخه هاي هيتحمل لنا ملف مضغوط بالشكل هذا. طبعا الملف المضغوط هذا هنعمل له كوبي ونحطه في ال www في الويب. فهنعمل له هنا لصق، وبعدين هنفك الضغط تبع الملف. طبعا مهم جدا قلت لما نفك الضغط تبع الملف احنا نتاكد انه احنا موجودين في مجلد يعني انا لو بدي افوت على هذا المجلد، لو جيت هنا رجعت على اللوكال هوست وفتحته هان حيكون موجود عندي مجلد اسمه ووردبريس 3.3 AR. لو دخلت على هذا المجلد حلاقي انه جواته في مجلد الووردبريس. احنا بدنا المجلد تبع الووردبريس يكون موجود في المجلد الرئيسي برا، فهاخد المجلد تبع الووردبريس الداخلي وطلعه برا في السيرفر، وهذا المجلد حيتم حذفه. وبرضه المجلد الملف المضغوط حيتم حذفه. هلا بصير عندي انا جوا ال www في مجلد الووردبريس، جوا مجلد الووردبريس بيكون عندي الملفات
بشكل مباشر. طبعا هذا الاسم مش لازم يتمه بالشكل اللي بدنا اياه. احنا لو كنا بنحكي مثلا على الاي كونتنت، فانا ممكن اسمي المجلد تبعي اي كونتنت. لو رجعنا هان كمان مره وعملنا ريفريش الصفحه، هنلاحظ انه اسم البروجكت تبعنا تغير لاي كونتنت، وبالتالي هان بيظهر لي كل الفولدرز اللي موجودين عندي. لو اجينا هان بشكل مباشر دخلنا هان، هيطلب مني ابدا اعمل انستليشن للوردبريس. بس قبل ما نعمل انستليشن للوردبريس لازم نكون عاملين الداتابيز الخاصه بالوردبريس. فخلينا هان نفوت على البي اتش بي ماي ادمن، ومن البي اتش بي ماي ادمن نختار الداتابيز ونعمل الداتابيز الخاصه فينا. فلنفترض انه نعملها نفس اسم اللي عندنا ويب كونتنت، سويته عربي هي ويب اي كونتنت. فانا عملت اي كونتنت ومباشره عملت له كرييت للداتابيز. فانا صار هنا انضاف عندي داتابيز جديده اسمها اي كونتنت فاضيه ما فيش فيها اي تيبل. هلا نرجع للانستليشن تبع الوردبريس ونضغط هنا على الزر الموجود لانشاء ملفات الاعدادات. بعد هيك بنبدا نحكي اضغط الان ونعبي البيانات تاعتنا. طبعا اسم قاعده البيانات اللي هي الاسم اللي احنا اخترناه اللي هو اي كونتنت، نحط له انه احنا في عندنا الاي كونتنت. بعدين في اسم المستخدم باي ديفولت في الوام بيكون روت، والباسورد بنتركه فاضي من غير اي اضافه. الاسم المستضيف عندنا لوكال هوست لانه شغالين على السيرفر المحلي. وبعدين في عندنا بدأت الجداول بحيث انه كل جدول عنده يروح يضيف قبل اسمه البادئة هاي عشان احنا نقدر نميز الجداول تاعت الوردبريس عن جداول تانية لو كنت انا منزل اكثر من سكريبت على نفس قاعدة البيانات. مجرد ما اضغط له ارسال اتأكد انه الطلب تم بشكل صحيح. يعني احنا نفترض انه هان دخلنا باسورد غلط وعملنا ارسال، طبعا حيجي هان يقولنا انه سوري هم ملف الويب كونفيج صار موجود. فخلينا بس عشان نشوف الايرور. اي كونتنت هي الملف الكونفيج هذا بدي اعمل له شيفت ديليت وارجع هان اعمل له ارسال. طبعا انتوا لو دخلتوا من اول البيانات بشكل غلط حيكون عندكم الملف بالشكل هذا، حيطلع لك انه في خطأ في اتصال بقاعة البيانات. فحتضطر تعمل حاول مرة اخرى عشان انت تعدل البيانات. اذا انت دخلت البيانات بشكل صحيح حيتم انشاء ملف اسمه wordpress.config اللي حذفناه تو. وهذا البيانات هو جواها بيكون موجود ملفات الكونفيجريشن احنا عبيناها، هي الاي كونتنت والداتابيز واسم المستخدم واللوكال هوست والترميز اللي انا بستخدمه، كله صار مخزن في هذا الملف. نرجع على الثاني على السيرفر ونحكي له يبدا عمليه التنصيب. بعد ما بدا عمليه التنصيب هو فعليا راح نزل، انا كان عندي الويب كونتنت فاضي فرجع اشوف الاستراكشر تاني كمان مره. بس خلينا اول شيء نكمل طبعا نعبي البيانات هان. فانا بدي اعبي البيانات مثلا انا في عندي دعم المحتوى العربي، واسم المستخدم اللي عندي مثلا نفترض انه حنخليه ادمن، والباسورد نحطه من 1 ل6. بعدين ايش هو البريد الالكتروني تبعي؟ فانا بقول econtent@unit1.mercycore. اكيد هل انا عندي خيار واحد انه هل انا المدونه عندي هذه مدونه عامه ولا مدونه خاصه. انا بدي شيء ارشف لمحركات البحث، بقدر اختار السماح او الرفض زي ما بدي. بعدين بعمل تنصيب للووردبريس. مجرد ما اعمل تنصيب للوورد هو بيكون بدا يجهز في الجداول تاعت البيانات ويعمل اليوزرز اللي انا دخلته هان على قاعدة البيانات. ومجرد ما يخلص بيكون انا عندي الووردبريس صارت نازله للاستخدام. طبعا لو اجينا هنا على الداتابيز الموجوده عندي، رجعت على ستراكشر تاني، حلاحظ انه صار فيها مجموعة من الجداول ومجموعة من اليوزرز. اليوزرز طبعا هي البادئة لانها مثلا wb_users، الجدول في الاساس اسمه يوزرز، والبادئة اللي هي احنا اخترناها في الانستليشن. اجينا نعمل براوز بنشوف انه صار عندنا اليوزر اللي اسمه ادمن والباسورد تبعه مشفر بالشكل التالي. طبعا هيك بكون احنا انتهينا الشغل تبعنا في البي اتش بي ماي ادمن، وبنقدر نبدا نستخدم الووردبريس. لو عملنا عملية تسجيل الدخول ودخلنا البيانات نفسها هي الادمن من 1 ل6، قلت له تذكرني عشان انا تمني عامل لوجين في السيستم، مش كل مرة ابدا اعمل لوجين من جديد. طبعا انا بالشكل هذا صرت قادر ان افوت على السيستم واتعرف على الووردبريس واتعامل معها بكل اريحية كاني انا موجود على الووردبريس دوت كوم. لو حدا جرب قبل هيك يعمل اي مدونة مجانية للووردبريس. طبعا في الفيديو الجاي هنحاول نشوف ايش في لوحة التحكم بتاعت الموقع، ايش الخصائص الموجودة فيه، وانا كيف ممكن اتحكم بالووردبريس بشكل فعال سواء باضافة البيانات او حتى بالتحكم بالاعدادات تبعته او الادوات تبعته او الاعضاء تاعونه الى اخره من الامكانيات بتوفر لنا اياها لوحة التحكم الرئيسية اللي نازلة مع الووردبريس.
يعطيكم ألف عافية، وأشوفكم في الفيديو التاني.